بسم الله الرحمن الرحيم. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم على خير خلقك سيدنا محمد، وبعد، فقد انتهينا في اللقاءات السابقة إلى تحديد معنى القرآن، وبينا أن القرآن جاء منهجا وجاء معجزة، وبينا أن الله لمعجزة القرآن وثقه وحفظه بنفسه ولم يترك ذلك للبشر. وقلنا بعض الخواطر حول بسم الله الرحمن الرحيم التي ابتدأت بها سورة فاتحة الكتاب، وابتدأت بها سور القرآن إلا سورة واحدة. وقلنا في هذه الخواطر ما قلنا، وبقي أن نستتم بعض الخواطر حول هذه التسمية. نجد في التسمية أسماء ثلاثة لله: الله والرحمن والرحيم. والله علم على واجب الوجود بكل صفات الكمال فيه، والرحمن تبين مجالا لأفعال الله وصفاته، والرحيم تبين مجالا آخر. والأفعال التي نقبل عليها لنفعلها قلنا أنه لا سيطرة لك على جنس من أجناس الكون لينفعل لك وليخدمك، ولكن الذي سخره هو الذي أمره أن ينفعل لك ليخدمك. إذن فمن الطبيعي حين تقبل على أن تتفاعل مع أي شيء في الكون أن تبدأ ذلك باسم الذي سخر لك هذا الشيء، لأنك لا تدخل على الأشياء بقدرتك لأنه لا قدرة لك، وبعلمك لأنه لا علم لك، وبأن كثيرا من الأشياء التي سخرت لك لا تدخل تحت طاقتك ولا تدخل تحت قدرتك ولا تخضع لأمرك. فأنت حين تقبل عليها تتذكر هبة الله لك بأنني أقبلت يا رب على هذا الفعل لا بقوتي ولا باقتداري، ولكن باسمك أنت الذي سخرت لي هذه الأشياء. حين يقبل الإنسان على هذا العمل يعطيه خيره. قد يقول قائل: الكافر يقبل على الأشياء بدون بسم الله، ومع ذلك تنفعل له الأشياء. وقلنا إن عطاء الربوبية جعل الكون يعطي المؤمن والكافر، فما هي القيمة لبسم الله من المؤمن ما دامت الأشياء المسخرة تفعل لغير المؤمن؟ قلنا أيضا في اللقاءات السابقة أن قولك بسم الله تعتبر حركة عبودية لك تذكر نعمة الله لك في التسخير، فهي إن لم تزدك عن الكافر شيئا في الانفعال من الأشياء لك فقد ضمنت لك ثواب تذكرك لنعمة الله حتى لا ينقطع عطاؤها في اليوم الذي يبقى فيه العطاء. وإذا نظرنا إلى اسم الله وجدنا أنه علم على واجب الوجود وله صفات كثيرة. هذه الصفات أصبحت في مجال الأسماء. وكيف تنتقل الصفة إلى مجال الاسم؟ تنتقل الصفة إلى مجال الاسم ليصدق قول الله: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. فكيف تنقلب الصفة إلى اسم؟ قد يوجد فلان حليم وتصفه بأنه حليم، ولكن لا بد من وجود موصوف يسبقه، وتقول فلان غني، وتقول فلان حكيم، ولكنك حين تطلق الحكمة والغنى لا ينصرف إلا لله. فإن قلت الحكيم على إطلاقه
الرحيم على إطلاقه، الغني على إطلاقه، فكأن الرحمة من كل راحم في الأرض هي بعض هبات الرحمة الهابطة من الله إلى الخلق، وتتسامى الرحمة في الرحماء في الدنيا إلى أن تلتصق بالرحيم الأعلى. إذن فذلك هو ينبوع الرحمة. فإذا أطلقت كلمة الرحيم انصرفت لله، وإن كان يوصف بها غيره. لكن اسم الله لا يعطي صفة، وإنما يعطي ذاتا موصوفة بصفات الكمال. وما دام علم على واجب الوجود فالعلم مشخص، ومعنى مشخص أي لا يطلق على الغير. إذا سميت ابنك محمدا يبقى المفروض ان ما حدش يسمى محمد تاني، لأن كلمة محمد دي أصبحت مشخصة. ولذلك إذا حل لبعض الأسر أن يكرر الاسم في الأفراد يوم يقول لك بعدين محمد الصغير ومحمد الكبير، وبعدين يتميز بالأوصاف التانية محمد القصير ولا محمد الطويل مثلا، ما دام هتكرر الايه الله. لكن اسم الله علم على واجب الوجود، والناس يطلقون الأعلام على مسمياتهم، كل واحد منا يطلق علما على ابنه. إذن فإطلاق الأسماء على المسميات أمر شائع في دنيا الناس، ليس بعجيب. لكن الله حين اختار لنفسه اسما هو العلم اللي هو الله، قال أنا اخترت هذا الاسم لي، وهو مشخص لصفات الكمال فيه، وأتحدى حتى الكافرين أن يجترئ واحد فيسمي تابعا له بهذا الاسم. والكفار معارضون ومعاندون لكلمة الإيمان، فلماذا لم يجترئ كافر ممن يكفر بالله ليقول إن الله سمى نفسه هذا الاسم وأنا سأسمي هذا الشيء الله، مع أنهم حريصون على أن يكذبوا كلمة الدين هذه؟ لم نجد أحدا يجترئ. ولذلك حين يقول هل تعلم له سمية يتحدى الكون كله في أن يطلق واحد منهم هذا الاسم على أي شيء. وأناس كثيرون كافرون بالله فيهيج فيهم غريزة التحدي، حتى لا يقال لم نهج ولم تطرأ على بالنا، لا، طرأها الله على بالهم وقال هل تعلم له سمية. فلو كان الناس الكافرين دول مؤمنين بكفرهم لجيه واحد وقال أنا حسمي الله، لا، محدش دخل نفسه في دي في التجربة، مما يدل على أنه تعبد وهما لا يقينا. فلو كان متعبدا يقينا غير الله لأطلق هذا الاسم في حماية من عبده، ولكنه لم يجد له حاميا ليتحدى الله في ذلك الاسم. هل تعلم له سمية يعني واحد على اسمه؟ لا. وإذا كان لم يثبت ذلك قبل نزول القرآن لأن الناس لم تتجه إلى هذا، فقد نغز القرآن فيهم غريزة التحدي وقال لهم أنا بتحداه هل تعلم له سمية. فإذا لم يجئ هذا الاسم القبل ما جاش برضه بعد ذلك، مما يدلك على أن الذين يعبدون شيئا غير الله لا يثقون في ذلك الشيء أبدا، ولو كانوا واثقين فيه كإله لقالوا نحن نقولها في هذا ونحن مطمئنون إلى أن هذا يحمينا، مما يدل على أنهم ما بيعبدوش حاجة، هواء. وبعد ذلك تأتي كلمة الرحمن وكلمة الرحيم. أنت حين بدأت بسم الله كان المعقول حين تريد فعلا أن تبتدئ باسم يعينك على فعلك. فإن كنت تريد عملا يحتاج إلى قوة تقول باسم القوي عشان تمدك صفة القوي، عايز علم باسم العالم، عايز حكمة تقول باسم الحكيم، عايز قهر باسم القهار. تجيب الاسم الذي ينفعك سياله في حركتك التي تريد أن تنفعل لك. لكن الأفعال لا تحتاج إلى سيال صفة واحدة، ده بتحتاج إلى صفات كتير. كل فعل اللي انت أتفه فعل بيحتاج إلى تكاتف صفات متعددة.
ما تفتكرش انه هيحتاج للقدرة بس، ده هيحتاج للعلم قبل القدرة، ويحتاج للحكمة، ويحتاج للأناه والحلم. إذن هذه الصفات إيه؟ كثيرة. فبدل أن يثقل عليك لتكرر صفات المجالات للفعل، قال لك قل اسم الله الذي يجمع لك كل المجالات. فإذا قلت بسم الله يبقى كأنك قلت باسم القوي، باسم العالم، باسم الحكيم، باسم الرحمن، باسم الرحيم، باسم المهيمن، باسم القادر، باسم المقتدر، كلها جت ليه؟ لأنك أتيت باسم الذات الموصوفة بصفات الإيه؟ بصفات الكمال. بسم الله الرحمن الرحيم اختلف فيها العلماء، لكن اتفقوا على شيء، اتفقوا على أنها آيات من القرآن، 114 آية من القرآن، هي من القرآن قطعا. ومن سورة النمل في صلبها آية من سورة النمل، تبقى آية سورة النمل آية من القرآن وآية من سورة النمل. لكن بسم الله في غيرها آيات من القرآن، ولكن هم اختلفوا فيها، هي آيات من السور نفسها بمعنى أن كل سورة، ولا هي آيات من القرآن جاءت للابتداء في الفاتحة وللفصل بين السور، إنما ليست من السورة. فبعض العلماء يرى هذا وبعض العلماء يرى هذا. رجح قول العلماء أنها آيات من القرآن ولكن ليست آية من السورة، وهذا هو السبب في أنك تسمع بعض الأئمة حين ينوي للصلاة يقرأ على الحمد لله رب العالمين، هو يسر بالتسمية عشان كل شيء ذي بال، كل شيء ذي بال يبدأ ببسم الله. حديث العلاء الذي رواه عن أبي هريرة وذكر في صحيح مسلم أن الحق سبحانه وتعالى قال في حديثه القدسي: قسمت الصلاة بيني وبين عبدي، ويعني بالصلاة فاتحة الكتاب بدليل التفسير الذي جاء بعدها. وكونه يقول قسمت الصلاة بيني وبين عبدي تدل على أن فاتحة الكتاب دي هي جوهر الصلاة. نصفين، نصف لي ونصف له. أما الذي لي فثلاثة، اللي هي إيه؟ الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. هنا جئنا بدي علشان هنا كلمة الرحمن الرحيم جاءت بعد بسم الله الرحمن الرحيم، فكأن الحق سبحانه وتعالى حين بدأ بسم الله الرحمن الرحيم بدأت بها العمل، والعمل إنما يعمل للغاية وللنتيجة، فإذا ما أثمرت الغاية كان يجب عليك أن تستقبل استثمار العمل بالغاية بقولك الحمد لله. يبقى إذن ديك في بداية إيه؟ في بداية العمل، والحمد يأتي على الثمرة، فإذا ما رأيت الثمرة تقول إيه؟ الحمد لله رب العالمين. أم جاب هنا 3 أشياء: الحمد لله رب العالمين، الرحمن مالك، هذه أشياء لله. إياك نعبد وإياك نستعين، فيه عابد وفيه معبود، وفيه مستعين وفيه مستعان به. يبقى إذن هذه هي التي بين الله وبين عبده. طب والسلاسل التي للعبد: اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فحين قال الله قسمت الصلاة بيني وبين عبدي، 3 لي و3 له وواحدة بيني وبينه، فإذا قال العبد الحمد لله قال الحق حمدني عبدي، وإذا قال الرحمن الرحيم قال الله أثنى علي عبدي،
وإذا قال مالك يوم الدين قال مجدني عبدي. وإذا قال إياك نعبد وإياك نستعين هذه لي وله، منه العبادة ومني العونة، ولعبدي ما سأل، والثلاثة التي له اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذن هنا وجه في قول الحق سبحانه وتعالى قسمت الصلاة أي فاتحة الكتاب بيني وبين عبدي، ثم قال فإذا قال العبد الحمد لله، ولم يقل فإذا قال العبد بسم الله. يبقى دل على أن فاتحة الكتاب شيء والتسمية الاستهلالية شيء، هي من القرآن ولكن ليست من نص السورة، لأن الله حينما فصل ماذا صنع؟ لم يأتي بها. دي الحجة اللي قالوا عليها، ولذلك قال لك عشان تخرج من الخلاف تبقى سمي سرا، يبقى سمي سرا. فإذا ما انتهينا من خواطرنا حول بسم الله وقلنا أن الحق سبحانه وتعالى برحمته بخلقه أراد أن يرفع الحياء عن العاصي لله حين يقبل على العمل. ربما كان عاصيا ويقول أنا أستعين بمن عصيته، أنا أقول بسم الله الرحمن الرحيم وأنا صنعت كذا مما يغضبه، يقول لك لا، أصل رحمن وأصل رحيم، فلا تمنعنك معصيتك له أن تستهل كل عمل باسمه. ليه؟ لأنه جاء بالحيثية وهو إيه؟ الرحمن الرحيم، ولولا رحمانيته ورحمته لما بقيت لنا نعمة. لو يؤاخذ الله الناس ما ترك على ظهرها، إذن فنحن نعيش مع معاصينا في مجالات جلالات الرحمن وجلالات الرحيم نعيش بها. ولذلك لما الحق سبحانه وتعالى يجي يعرض النعم بتاعته، انظروا إلى دقة الأداء في القرآن، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. الآية دي صدر الآية ده ورد في القرآن مرتين، بس عجوزها اختلف. مرة قال وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم، وآية تانية جت وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. الله، إذن صدر الآية واحد، إن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، بس العجز اختلف حسب السياق، لأن سياق الآية الأولى تجليات الرحمة، وسياق الآية الثانية جاء في تجليات جبروت العاصي، يأخذ نعمة ربنا واستغلها في معصيته. ولذلك الثاني يقول ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار، دي مناسب ظلوم كفار. إنما لما يقعد يعدد النعم تاني يقول غفور رحيم. ليه؟ أم قال لك لأن النعمة تقتضي 3 عناصر. عنصر هو المنعم، وعنصر هو المنعم عليه، وعنصر هو النعمة. من حيث النعمة اللي هي العلاقة بقى دي كثيرة، ولذلك بعضنا قرأ يمكن فيما قرأ من علم النحو إن حرف شرط، مش كده ولا لا؟ ولكنها تستعمل في المشكوك فيه، لكن إذا تستعمل في في المحقق، شيء محقق تقول إذا، شيء يعني شكك فيه تقول إن، يعني إن حصل يبقى يحصل. طب اشمعنى ربنا آثر هنا أسلوب إن؟ قال لك إن تعدوا نعمة، ده شك في أن يقبل أحد على عد نعم الله. قال لك طيب وريني كده حد عمل كده سجل وقعد يعدد نعم ربنا، لأن الإقبال على الإحصاء العدي غلبة ظن أنك تحصي، أما الذي لا يوجد ظن أنك تقدر على إحصائه، أتقبل عليه لتحصيه؟ إذن أنت ساعة تقبل على إحصاء شيء يبقى عندك ظن أنه ممكن أن يحصى، لكن الشيء اللي ما يمكنش ان يجي الظن في اننا نعده ده لانه كتير قوي ما نقدرش عليه،
يبقى ما حدش فاكر. ولذلك ربنا جاب قال إن، ما تجيش إذا هنا أبدا، لأن مش ممكن هيجي واحد يقعد يعمل سجل علشان نعم إيه؟ نعم ربنا. نقول له طيب أما من ناحية النعمة فهي كثيرة. طيب ومن ناحية المنعم قال لك استدامة النعمة من المنعم على المنعم عليه دليل على أنه غفور ورحيم، وإلا لو كان مش غفور ورحيم وكان ينفعل على العاصين كان منع عنه من نعم. إذا من ناحية المنعم عليه ظلوم كفار، ولكن من ناحية المنعم غفور رحيم، فغطت غفور رحيم ظلوم وكفار. كلام طيب. هنا إذا جئنا لندخل في فاتحة الكتاب بهذا المعنى نقوم نجد كلمة الحمد لله. الحمد لله ايه يعني الحمد لله دي؟ قال لك نيجي ننظر كده تنظير يقرب الأمر إلى الأفهام. إذا كنا هنا في جماعة وبعد ذلك هذا القلم وقع هنا، وبعدين قعدوا يقولوا الايه، فقلنا القلم لفلان، ليا مثلا للشعراوي، يبقى القلم مقطوع بوجوده، ولكن المختلف فيه اللي عايزين نواجه هو بتاع مين بس. إذن حين يقول الله الحمد لله قاطع بأن حمدا لا بد أن يوجد في الكون، لازم يوجد حمد. ليه لازم يوجد حمد؟ قال لك الله إنسان كده مفاجأ بأن حاجات بتخدمه وتعطي له نعم بغير قدرة له عليها وبغير دخولها لا في علمه ولا في حكمته ولا في شيء تقدم له هذه النعم، كان يجب أن يتجه كما قلنا يشوف النعم دي جايه منين. يا اخواتي الواحد منفعل للنعم دي يشكر مين؟ إذن كان لازم على الإنسان حين تدركه نعم تسخير الكون له أن يوجد حمدا، لازم يوجد حمد. زي احنا ما قلنا ان في واحد قعد كده راح في حته في صحراء وبعدين غلبوا النعاس فنعس، وبعدين صبح الصبحيه لقى مائده جاياله فيها العسل النحل والبيض والفول والقشطه والمش عارف ايه. الله، ولا حدش ما يعرفش حد هنا بالله قبل ما ياكل ما يقعدش يتلف كده يقول يا اخويا مين اللي جاب الحاجات دي؟ ما لقاش يبقى نفسه تستشرف على انه بس ولو يشكره. كذلك الكون شفنا نعم بلا قدرة لنا عليه، ما لناش قدرة عليه، وشفنا نعم كان من الواجب اننا ايه؟ اننا ندور على مين نوجه له الحمد. اذا فالحمد طاقة موجودة قطعا لتستقبل النفس البشرية بها النعم التي لم تسخرها لنفسها، ولكن اللي هنختلف فيه مش ايجاد الحمد، توجيه الحمد. فقال الحمد اللي انت بتدور عليه يا صاحبه ده وديه لمين؟ لله. الحمد لله. وبعدين جاب لك الحيثيات، انه الله ولانه رحمن ولانه رحيم ولانه مالك يوم الايه ولاننا هنعبده وايه ونستعين به الله. اذا كل المسائل جاء منه متعلقه به كلها. اذا فما بعدها حيثيات للحمد المقطوع بوجود، او حيثيات مش لوجود الحمد لا لتوجيه الحمد. فوجود الحمد امر فطري كان يجب حتى اللي مش مؤمن باي حاجه كان يجب يدور على مين اللي انعم عليه هذه النعم. فاذا جاء ما جاءه رسول يوجهه يقول له ده بيحل اللغز، الحمد اللي انت تعبان فيه وعايز توجهه ده والشكر اللي عايز تثني بيه وجهه لمين؟ وجهه لله. ومن العجيب ان النسق كان المفروض فيه يقول الحمد للرب العالمين عشان نعمة الربوبية رباك وعمال يمدك لان دي عطاء الربوبية، انما عطاء الالوهية دي تكليف. فكأنه بده يقول لك التكليف ايضا من الله نعمة من النعم، لانه يكلفك لامتداد نفعية حياتك التي لا تفوتك فيها النعمة ولا تفوت فيها انت النعم. مع ان ظاهر الامر ان كلمة الله هتكلبشني بتعبديات، كلمة الرب هتعطيني صحيح وعطتني كتير، انما كلمة الله هتقيد ايه؟ حركتي. يوم يجيبها هي الاول، تقييد الحركة دي هي قمة النعمة، هي قمة النعمة. ولذلك الحق سبحانه وتعالى حينما جاء في سورة الرحمن كان المنطق يقول ايه؟ الرحمن خلق الانسان وبعدين علمه القرآن،
قال لك لا، ده ما يمتنش بخلق الانسان ده بدون منهج ابدا، لان لو كان الانسان هيبقى بدون منهج كانت هتبقى حكايه فاسده، او كل واحد يعمل ما اللي هواه فيه، وحين يصنع كل انسان ما فيه هواه تفسد حركه الكون. ولذلك اذا استقرأت القرآن وجدت كل خبر عن الانسان من جنس الشر، الا ان يجيء الاستثناء بالايمان. والعصر ان الانسان بانعزال انسانيته عن المنهج يبقى ايه؟ في خسر. امال مين اللي ينجو؟ الا الذين امنوا. اذا الانسان بدون منهج تبقى كلها ايه؟ ان الانسان خلق هلوعا اذا مسه الشر جزوعا واذا مسه الخير الا. يبقى اذا لولا وجوده الا دي كان يبقى الخبر عن الانسان ده. اذا فالانسان بدون منهج قيمي يبقى كل الكلام عنه شر. ولذلك والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الامين لقد خلقنا الانسان في احسن ثم رددناه الا الذين امنوا. ايه اللي ينجيني من اسفل سافلين؟ الا دي. يبقى اذا الله لا يمتن بالخلق بخلق الانسان، لا يمتن اولا بانه الرحمن علم القران. يعني لو كان خلق الانسان ده بدون تعليم القران وبدون منهج ما تبقاش النعمة. يبقى اذا هذا هو الايه؟ المنهج. فايه عندنا بايه؟ باسم الحمد لله، اللي نفتكر ان كلمه الله دي بتقيدنا بالتكليفات، تقوم تقول له هي دي عين العطاءات، عين العطاءات. كلمه الحمد ده بقى تقول عليها الثناء، تقول عليها الشكر، تقول عليها المدح، او هي مزيج انفعالي يبدي الاعجاب بجلائل النعم والتوجه بالعجز عن شكره. كلمة الحمد دي تبقى غير المدح، لانك قد تمدح شيئا بما لا دخل له فيه. يعني لقيت جوهرة كويسة اقول يا سلام الجوهرة الجميلة دي. الجوهرة لا دخل لها في ان تكون جميلة. يمكن تمتدح واحدة جميلة تقول يا سلام ملهاش برضه، انما الحمد يبقى ما له اختيار. يبقى الحمد لمن له اختيار في ان يفعل او لا يفعل. تقوم اذن الحمد دي انفعالات متعدده فيها مجموعه من الثناء العاجز عن الاعجاب بمن وهب النعم. انفعالات، الانفعالات دي اول ما تيجي للعقل وبعدين تستقر في الايه؟ في القلب، وبعدين تفيض على الجوارح، ثم تفيض من الجوارح على الكون كله. إذن فعملية الحمد مش بس أقولها بلساني، لازم تكون مرت على عقلي، ولازم استقرت في قلبي، وبعدين شعت في كل جوارحي، ثم انتقلت مني كمصدر طاقة إلى أن تنفعل مع كل حركات الوجود. تبقى شوف الحمد دي خدت ايه. ولذلك شوف القرآن لما يجي يشرح العملية دي النفسية معقدة شوية يقول ايه؟ الله نزل احسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم. ما يمكنش تقشعر الجلود ابدا الا بعد ما تمر المسألة هنا وتروح في القلب. قال لك ما مرتش هنا ووقفت، ولا مرت هنا كعقيدة ووقفت، بل فاضت على ايه؟ على الجوارح الجلود، خدت الظرف الإهابي كله، وبعدين تشع حركة على مين؟ ما تقشعر يعني فيها ايه؟ فيها حركة. شوف بقى تصوير الحق. ثم تلين جلودهم وقلوبهم. الله ما قالش في الآية الأولى قال مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم، وجاب سيرة القلوب عشان هو فاهم انه بيخاطب ناس لازم يفهموا. يبقى مش هيمكن تيجي من الجلود الا اذا كانت في مين الاول، وبعدين يجي في الثانيه ربما واحد تفوته يقول ثم تلين جلودهم وقلوبهم. بقى تلين الجلود وتهدأ بقى كده. امتى تلين؟ ساعة ما ينزل القرآن تقشعر منه الايه؟ الجلود. وبعدين هل تلين الجلود والقلوب تلين لمين؟ لذكر الله. ما تنهاش مقشعرة. ليه؟
لان القشعريره دي يجب زي ما جت من العقل للقلب للايه للجلود. شوف الاهاب الخارجي اهو للجلود، تلين بان تخرج تلك الطاقه لتنفعل مع الوجود، ثم تلين جلودهم وقلوبهم لذكر الله. تلين ما تتنهاش عامله كده، لو اتنتها عامله بقى كده مش هفرغان للحركه. زي البطاريه نحطها تنشحن تنشحن وبعدين ناخدها نستعملها بقى في ايجاد طاقه، ولا تفضل بس هي تنشحن يفضل الجسم يقشعر كده؟ لا، القشعريره دي راحت فين؟ قال لك كدوائر رمي الحجر في البحر. ترمي حاجه كده في الايه في الميه تقوم تعمل ايه؟ دوائر. تقعد الدوائر كده لحد ما تصطدم بمين؟ تصطدم بالايه؟ بالشاطئ كده كويس. يوم يجي اذا الحمد يعمل العمليه النفسيه دي، ودي عمليه طبيعيه في استقبال المدركات للانسان العادي. الانسان يدرك ثم يجد في نفسه ثم ينفعل. ضربنا مثل مره وقلنا ايه؟ قلنا الانسان مثلا يرى ورده فرؤيته للورده ادراك فيعجب بها يسر. هذا الوجدان ايه اللي استقر في نفسي؟ انا سررت بالورده دي. تيجي عمليه تانية بقى نزوعيه، اقوم بدي اروح اقطف الورده. هنا يتدخل الشرع يقول لي ده مش بتاعتك. اذا الشرع بيتدخل فين؟ في العمليات النزوعيه. انما ادرك وانفعل وكل حاجه. عايز بقى تبقى تجيبها، روح بقى ازرع لك حته، استأذن صاحبها. ما عندكش حته تزرعها في البيت، تفنن كده واحتل على الغلب وهات قصريه كده وحط فيها مثلا شجره، تبقى ملكك. الله اذا بده ينظم النزوع، بده ينظم عمليه الايه؟ عمليه النزوع دي اللي قالوا عليها في علم النفس مظاهر الشعور. مظاهر الشعور ايه؟ ادراك فوجدان فنزوع. ادي العمليه. التشريعات كلها بتتدخل في ايه؟ في العمليه النزوعيه. انما ادراكيه وجدانيه ما تملاش، ما تدخلش فيه دي الا في شيء واحد، وهو الشيء الذي لا يمكن فيه فصل النزوع عن الوجدان. شيء ما نقدرش نفصل النزوع فيه عن الوجدان، ربنا قال من الاول هحرمه، وهو نظر الرجل الى المرأة الجميلة. النظر ادراك، استقر اعجابك به، ده اسمه ايه؟ وجدان. كان المفروض بقى لحد هنا ما فيش فيها حاجة. لما نيجي نمد ايدنا ولا حاجة الشرع يتدخل. قال لك لا، انا هتدخل من الاول، لان هذه المسألة بالذات لا يمكن فيها فصل النزوع عن الوجدان. ادي السبب في ان قال لك غض. انا برحمك واقول لك غض، لانك اذا ادركت فستجد، واذا وجدت فستنزع. فانا ارحمك من الاول واتدخل مش من مرحله النزوع ولكن من مرحله الادراك. يبقى عمل دي عمليه ايه؟ عمليه رحمه ليه؟ عمليه رحمه. اذا فالحمد شويه انفعالات تحدث، نعم، تمر على العقل، وبعدين العقل كده يستقر فيه تقدير هذا المنعم، تقديسه، ثناء عليه، عرفان بجميل له. كل دي فيهم تفيض على ايه؟ على نفسه. ليه؟ لان الذي يثني ويشكر هو المنتفع بالنعمه. وهل عقلك هو المنتفع بالنعمه وحده؟ وهل قلبك هو المنتفع بالنعمه وحده؟ ولا كل جوارحك منتفعه بالنعمه؟ يبقى ما دام منتفع بالنعمه يبقى لازم يحصل فيه انفعال لكل منتفع بالنعمه. انفعال لكل منتفع بالنعمه تيجي العمليه بقى دي. يبقى اذا عمليه القلب له عمليه ماديه، وهو انه يقعد يضخ الدم. هل الدم ده محطوط فيه هو وبعد ذلك لا يسير لا، بيروح في الشعيرات ويلف على كل كذلك معتقداته تستقر فيه وبعد ذلك توزع على سائر الجسم انفعالا
وبعدين بعد الانفعال ده عمال بيهز فيك المعاني، وبعد ما تنهز المعاني نقول له بقى ايه؟ لين. ولذلك تجد ايات في القرآن بعض الناس يفتكر انها بتتناقض، نقول له حاشا لله، ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا، انما ده من عند ربنا. يقول لك ايه؟ مرة يقول اذا ذكر الله وجلت الله، ويقول الا بذكر الله تطمئن القلوب، والوجل خلاف الاطمئنان، دي مسألة يعني اهي دي الاولانية. اذا ذكر الله فجأة كده لكن كنت غافل كده، يوم يحصل عندي ايه؟ مش عارف. وبعدين بقى ساعة ما يعيش في كياني ابتدي ايه؟ ابتدي اطمئن. او ان الذاكر نوعين، ذاكر يذكر الله وهو على معصية فده ايه؟ قلبه وذاكر يذكر الله وهو على طاعة. يقول امتى اقابله؟ يبقى مطمئن كده، دوك واجل وده ايه؟ اطمئنان. اذا لكل حالة. اذا فقولك الحمد لله، الله يستحق الحمد لذاته. ليه؟ لأنك تحمد إنسانا لفضائل فيه، وإن لم تتعدى الفضائل إليك. تشوف مثلا واحد قال قصيدة كويسة ولا قال كلمة تنبسط منه لأنه عنده، وإن لم تتعدى إليك. إذن ففيه مدح وثناء للفضائل في الذات وإن لم تتعدى إليك، وفيه مدح للفواضل التي تفيض عليك من الممدوح إليك. فهي الأولانية للذات، والثانية لأنه رب العالمين. والرب دي تشعر بالتربية، مش كده؟ تشعر بإيه؟ بالسيادة، تشعر بالملكية. يبقى كأنك إما كنتش يعني تدي لربنا الثناء لأن ذاته تستحق الثناء، اديها له لأن فواضله عم عليك وبده يطمئنك. قال لك العالمين اللي في كلمة العالمين دي برضو العلماء وقفوا فيها. العالمين دي هم العقلاء العارفين، يعني الملائكة والإنس والإيه والجن، لأنه ما يجمعش زي ما بيقولوا جمع مذكر سالم إلا إيه؟ العاقل، مش كده؟ فقال لك دي ما نقدرش نقول عليها جماد ونبات وحيوان، يبقى العالمين اللي هم مين؟ اللي دول. أم قال لك طيب خدها بالقياس، فإذا كان رب لأرقى الأجناس للسادة في الكون يبقى رب للأدنى ولا لا؟ طيب وتاني بقى واحد تاني أدق شوية، فهم أدق شوية، يقول لك يا أخي طيب تعالى، هو فايدة العقل إيه؟ مش الترجيح بين البدائل عشان ترى الأخير فيها تاخده؟ طيب أهو الكون غير الإنسان خد الأخير وسلم من كل شيء ونفذ أمر الله بدون اختيار منه وخلص من المسؤولية، إذا فهو أعقل مني. يبقى ما دام أعقل مني يبقى داخل في العالمين برضه. يبقى داخل في مين؟ يبقى داخل في العالمين، لأن مثلا عالم كذا وعالم الجماد وعالم النبات وعالم الحيوان وعالم كان الأصول تجمع على إيه؟ على حسب اللغة على عوالم، وبعدين لما نيجي للعاقلين أو أهل المعرفة نقوم نقول إيه؟ عالمين. أم قال لك إن كانت العقول جاءت لتهدي الإنسان إلى السبيل الخير المنجي فهذه الأجناس أعقل منكم، زي ما قلنا سابقا، لأنها عملت إيه؟ حملت الأمانة بدون ما يكون لها اختيار، فخرجت من باب الجمال كما إيه؟ كما يقولون. إذن سواء كان هذا، يبقى ده تطمين لمين؟ ساعة نقول الحمد لله، ومش ربك انت بس، ده رب العالمين اللي في خدمتك. ليه؟ عشان ما يتسربش اليك يمكن ان عالم يتمرد عليك ولا يخدمكش، فبيطمنك يقول لك لا اصلا رب كل اللي في خدمتك دول انا ربهم، وما فيش رب تاني هياخدهم مني، فاطمئن الى انهم دائما في ايه؟ دائما في خدمتك، انا رب هذا العالمين. واذا ما رايت من بعض العوالم التي تشاهدها مثلا اعصار ريح او خطر سيول تجرف او مثلا زلزلة او براكين من الاشياء التي تشذ في بعض العوالم،
اطمئن برضه لأنها لم تخرج عن مرآية، برضه أنا ربها، وأنا عامل دي مخصوص عشان ألفتك إلى أني مسيطر عليها، وعلشان ألفتك على أن أنا أستطيع أن أنا هدي لك الحكاية دي من أولها لإيه؟ من أولها لآخرها في إيه؟ في لحظة. وعلشان أبين لك أن تنبؤاتك وقوتك وقدرتك ساعة يريد الله شيء لا وجود لها. إذن فهو يريد أن يطمئنني بقوله رب إيه؟ رب العالمين. يعني إياك أن تتخيل أن عالما من العوالم سيخرج عن خدمتك، لأنه لا إله سواي وأنا اللي سخرته. ولذلك بقول وما كان معه من إله، إذن لذهب كل إله بما خلق. إن كان ده له رب وده له رب وده له رب، العالم ده له رب، يمكن يقعدوا يتمردوا على إيه؟ ولا على بعضهم على بعض فتنة. ولكن من رحمة الله التي تستوجب الحمد أنه رب العالمين إيه؟ رب العالمين جميعا. هنا إذا قال الحمد لله مبتدأ وخبره، يعني جملة قصيرة قوي وفيها كل الثناء على الله. إذا كان الله ترك لنا تكليف الثناء عليه، كيف كنا نثني أو نحمد؟ الناس سيختلفون، فمن عنده قوة بيان يستطيع أن يقول، واللي ما عندوش بيان كيف يحمد الله وكيف يثني عليه؟ إذن هنا ما يبقاش تكافؤ الفرص في أمر مطلوب للجميع. فرحم الله من لا يقدر بأن قيد من يقدر بأن يحمد بهذه الصيغة. وحين أقول الحمد لله ما قصرتش، لأن زي النبي ما قال لنا لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. إذن أخرج الله عبيده من إيه؟ من الحيرة في صيغة الحمد، لأنك حين تحمد لا بد أن تكون ملما بكمالات المحمود، وكمالات الله لا تتناهى، فكيف نلم بها؟ وهب أنك تعرف بعض الكمالات تريد قدرة بيانية لتعبر بها، والناس مختلفون في القدرات البيانية. إذن نخرج من هذا ازاي؟ الرحمة أخرجتني إلى إيه؟ إلى أن الله جابها كلمة موجزة عشان ما يصعبش حفظها، وكلمة محددة عشان لا يلام أحد في أنه قصر في الحمد، وده ياخد ثواب أكثر لأنه أطال في الحمد، فهي كلمة الحمد لله من الله. فما دام ربنا قال احمدني بهذه الطريقة، يبقى نعمة أخرى تستحق الحمد من جديد. نعمة أخرى تستحق الحمد من جديد. يبقى إذن لما بنقول الحمد لله على النعم، نقول والصيغة اللي بنحمده بها كمان من نعم النعم، كان يجب إننا نحمد ربنا عليه. إذن فأنا أقول الحمد لله على النعم، مش كده؟ والحمد لله على الحمد لله. طب والحمد لله الأولانية مش عايزة حمد أخرى؟ عايزة؟ انت بقى تقول الحمد لله على الحمد لله على الحمد لله على الحمد لله. إذن إن سلسلت الحمد فسيظل الله محمودا، وسيظل الناس جميعا حامدين، عشان ما ينقطعش معنى الحمد أبدا. يبقى إذن الحمد لله لأنه يستحق الحمد، ولأنه يستحق حمدا جديدا على تعليم الحمد، ويستحق الحمد لما قدم لك من خير قبل أن توجد، ويستحق الحمد لما يرجى منه من خير وأنت موجود، ويستحق الحمد أيضا لما تأمله من استقبال خيره فيما يأتي. يبقى كم حاجة تستحق الحمد؟ للذات حمد، ولربوبيته حمد، ولما سبق من النعم في هذه الربوبية حمد، ولما عاصر من النعم من هذه الربوبية حمد، ولما تنتظره من مستقبل النعم يستحق الحمد. وبعد ذلك يقول
والرحمن الرحيم ده هي برضه عايزه حمد، لانه ما عملكش بما يجب ان تعامل به. اللي جايه في ايه؟ في غفور رحيم، وجايه في ظلوم اذا فالرحمن الرحيم ايضا تستحق الحمد. اذا فكل ما يتعلق بالسورة من معان حيثية لقولك الحمد لله. وإلى لقاء آخر إن شاء الله.